بقاو معايا، ضروري تبقاو معايا في هذا الفيديو هذا باش تعرفوا كيفاش تخرجوا الجواز الصحي الاوروبي باش تقدروا تسافروا للمغرب او لاوروبا. بقاو معايا حتى الاخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحال ديما نقول لكم مرحبا بكم في قناتكم قناة سلمى مدريد. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. بحال ديما ما تنساوش الاشتراك ديالكم والبارطاج باش يوصل الاخوان ديالنا كتار الفيديو. هذا النهار غنهضروا على واحد اهم للمسافرين، واحد الخبر اللي جاب وقت طويل وهو كيروج على الساحه. يعني كلشي اللي محتاجين، اي واحد محتاج يسافر. طبعا دابا قرب الصيف، قرب العطله ديالنا وقربات نمشيو نشوفوا طبعا اللي عنده العائله في المغرب او لا في اي بلاصه هي كتحتاج هاد الترخيصه في مشيتي او لا الجواز الصحي الاوروبي في مشيتي في اوروبا. وكذلك حتى الا بغيتي تمشي للمغرب غتحتاجها، هي ترخيصه فيردي ولا سيرتيفيكادو فيردي. نورمالمنتي كيعيطوا له سيرتيفيكادو فيردي ديال كوفيد او لا الجواز الصحي الاوروبي، اللي هي نورمالمنتي كتجبرها في ترخيصه فيرتوال. الترخيصه فيرتوال هي واحد النوع ديال الترخيصه كتكون خاص في التليفون ديالك، ماشي بحال داك الترخيصه اولا داك الكارطه اللي نورمالمنتي حنايا كنا متعودين كنديوها معنا داك لاكارت ديال الطبيب. هذه هي بحال هذيك الكارطه اللي كنا كنديو معنا للطبيب اولا كنعطيوها في انفورماسيون ملي كنبغيو ندخلوا للطبيب. هذه تقريبا بحالها، ولكن طبعا دابا زايده عليها لان فيها بزاف ديال الحاجات، بحال فيها اللقاح ديال الكوفيد، فيها بشحال ديال الجرعه خديتي ديال الكوفيد، فيها حتى البي سي ار الا درتيه، الا عملوا لك طبعا الطبيب ديالك ديال المنطقه ديالك اولا درتيه في السبيطار اي حاجه اولا شي عمليه اولا المواعيد ديالك اي حاجه كتشغل بالصحه ديالك، راه ضروري غيكون في الترخيصه فيرتوال. وهاد الترخيصه فيرتوال ماشي غير صالحه لاسبانيا، كما قلت لكم صالحه في اوروبا باكمله. وإلا لاحظتوا حتى فرنسا حتى هي عملتها، عندها واحد كويري هذاك كيصلح لاوروبا باكملها. وعنوري لكم الطريقه ديال استخدام هاد الترخيصه هذه اولا هاد لاكارت هذه. ولكن ضروري شنو خصكم ديروا باش تكون عندكم هاد الكارطه؟ خصكم تنزلوها في التليفون ديالكم، تدخلوا الاب ستوري اولا على حسب كل واحد التليفون اللي عنده، وكتعمل هاد التنزيل، كتعمل غير ترخيصه فيرتوال. وحتى فرنسا كنظن اسمي ديال سورس مرادي ولا ما نعرف مالادي ولا المهم انا ما عرفهاش بالضبط، ولكن حتى فرنسا عندهم هاد النوع ديال الكارطه ترخيصه فيرتوال، حتى هما يقدروا يطلبوها. نورمالمنتي هي اوروبيه، حنا هنا في اسبانيا كيسميو لها ترخيصه فيرتوال. باش الناس بزاف اللي كيقول لك انا راه عملت الجرعه الاولى وسمحوا لي الجرعه الاولى والجرعه الثانيه، ولكن ما عرفتش كيفاش غنحصل على سيرتيفيكادو اولا سيرتيفيكادو فيردي اولا على شي حاجه باش انا نقدر نسافر، باش يعرفوني انا عملت اللقاح ديالي صافي انا ساليت. المهم هذه هي الطريقه اللي ما تحتاج تشبر حتى شي موعد لا حتى شي حاجه، هي غير من بعد يعني ما تكون ساليتي الجرعه ديالك. هي هاد الجواز الصحي هو كيكون كما قلت لكم عباره عن ترخيصه، وهي كتكون في التليفون ديالك، وكيكون كيتقرا بواحد كويري اللي ضروري بعد يعني ما كتنزلها يعني كيكون عندها واحد الكود. غنخلي لكم هنايا باش عاد تشوفوا هذاك الكود غير كيدوزوه هيدا صافي كيبين كلشي شنو عملتي، واش عملتي غير بي سي ار اولا عملتي اللقاح بشحال ديال اللقاح درتي، ولا الا دوزتي الكوفيد واش عملتي غير جرعه وحده. اسمحوا لي، وهو مجاني اسمحوا لي هو مجاني، يعني كتهبطوا مجاني. واي حاجه
المهم غنكمل لكم الفيديو. باش عطلبوا واحد النمره، واحد الكوديغو، ضروري خصكم تتصلوا بهاد النمره هادي 900 102 112. نعاودها لكم 900 102 119. هاد الكارطه ولا هاد الترخيصه سانيتاريه فيرتوال ضروري ديروها. صراحه الله بزاف الناس مغاربه باقي ما شفت حتى شي حد هضر او لا دار الفيديو عليها، ولكن صراحه مهمه بزاف تكون عندك، هي ضروريه. المغاربه حنا صراحه الله ماشي بزاف كيديروها، كيسحب لهم خاص غير يعني خاص غير بالكوفيد او شي حاجه، هي تصلح لك الكلشي وتصلح لك كما قلت لك. يعني من غير اللي دار اللقاح، انا مثلا ما دايراش اللقاح ومزيانه يعني تكون عندك. هي سهله، فيها 3 ديال الخطوات باش تنزلها، ولكن مزيانه اللي كتعرف حتى الفصيله ديال الدم ديالك، كتعرف الطبيب اللي عندك، كتعرف العمليات اللي عندك، كتعرف شنو عملتي اللقاح ديالك اللي عملتي، شني باقي لك، واش دوزتي الكوفيد او ما دوزتيهاش. الا دوزتي الكوفيد راه خصك تعمل غير جرعه وحده، ما تعملش جرعه وحده صافي كيعطيو لك السيرتيفيكادو. يعني بزاف الحاجات اللي كيشرحوها لك هنايا ما تحتاجش اصلا يعني انتينا تبقى تحمق راسك وتبقى تفتش وشكون عيطيني السيرتيفيكادو ديال باش نقدر نسافر. وهذه يعني هادشي كامل عاد تقدر ديرو لراسك في هاد الترخيصه فيرتوال سانيتاريا. ونزيد نكمل لكم كما كتشوفوا نتوما. المهم كتديسكارغي، غنخليها لكم حتى هنايا، كتديسكارغار ابليكاسيون. ملي كتديسكارغار ابليكاسيون كتاكتيفار الترخيصه بواحد الكوديغو كو ار. وهاد كو ار اما كيعطيوه لك في سبيطار، يعني في اي سبيطار اوسبيطال ديالك اللي كتمشي له، او لا كما قلت لكم، او لا كيعطيوه لك سنترو دي سالود ديالك، او لا كتتصل بالنمره اللي قلت لكم 900 102 112. ومن بعد ملي كيعطيو لك هاد الكوديغو، المهم باش يجي لك ساهل من الاحسن تتصل بهاد النمره. نعاودها 900 102 112. قلتها بزاف المرات، ولكن بزاف الناس كيبقاو بعض المرات كيقول لي لا كتعاود الهضره، ولكن الناس اخرين بعض المرات كيكتبوا لي لتحت اختي عاودنا النمره، او لا فين غنطلبوها، او لا شنو غنديروا. المهم انا على داكشي بعض المرات انسيستو كنبدا نعاود لكم الهضره. صافي من تما لو كارغاس وبلا منها كتشبر السيطه، منها كتشبر الدواء ديالك بحال الترخيطه القديمه، ولكن هذه زايد فيها بزاف د الحاجات. الدواء ديالك بلا ما عاد تبقى تعيط للطبيبه عاد تقول لها وحاطه لي في الترخيطه، او لا الترخيطه السانيتاريه اللي كانت عندنا دائما خصك تعيط لها، او لا كل شهر تبقى تحط لك الدواء اللي كيكون كيستعمل. يعني الله يحسن العون كاينين بعض الناس كيكون عندهم شي تريطامينتو كيستعملوه، كيبداو يعطيو لهم من شهر لشهر. هنايا اوتوماتيكامنت يعني الدواء ديالك ماسو مينوس كيعرفوا فوقاش كيتسالى لك، كتخرج لك ديريكتامنتي الريسيتا ديالك، ما عاد تبقى تعيط للطبيبه لا حتى شي حاجه. وهي مهمه بزاف. كثار الناس اللي ما يزيدوش يحمقوا راسهم، كثار اللي عملوا يعني اللقاح وداكشي، يعني يقدروا يجبروها سهله. وحتى اللي ما داروش اللقاح، انا مثلا ما دايراش اللقاح وصراحه الله كنستافد منها بزاف ديال الحاجات. وهذا هو الفيديو ديال هذا النهار هذا. كنتمنى نكون ما طولتش عليكم، ولكن صراحه الله هاد الترخيصه سانيتاريه فيرتوال مفيده بزاف، وقلت زعما نديرها. راه ما كايناش غير في اسبانيا، كاينه في اسبانيا، في فرنسا، بزاف ديال الدول ديال الاونيون اوروبيه. وكما قلت لكم عندها الكوديغو، هو هذا الكوديغو هذا غير كدوزو صافي حتى في المطارات وتصلح لك الكلشي. خوتي كنتمنى تكون استفدتوا من هذا الفيديو هذا. طبعا بحال ديما ما تنساوش تبارطاجيو واللايك ديالكم باش يطلع الفيديو. شكرا لكم بزاف ونشوفكم في فيديو اخر. السلام عليكم.